Hello people, I wish that you are doing great. خويا خطيني شويه، خليني نصور فيديو خويا. دوك نهبط لتحت نتلاقى معاك ونقول لك خطيني. اهلا، شلونك؟ وعباد بداو يتحولوا، يعني بديت ن remarquer، فاهم؟ الرجال نقصت النسبة تاع الرجال، فاهم؟ لو كان تروح دير ريجيم ماشي خير. راك تشوف ها. قال لك هيثم تاكل دلع بالعظم، ما عنديش وقت انا العظم باش نبقى نناقي فيه 100 عظمه، انا نقيها لك بيدي. هاك حنون، العظم مش راح ينوض في الكرش، كاين حمض في المعدة يقضي على كلش. Normal. عنده الحق. صحتو. واش راك تسنى فيا ننبتو؟ يا ربي. عظمه زوج بالك نحيدهم بالموس، بصح 100 عظمه نبقى نقشر فيها، انا ما عنديش الوقت لهذو احنا ما الصوالح. عندناش الوقت. هيثم يهضر وخوه منا يعاود برك في الهضرة. ما عنديش الوقت باش ننحي العظم. ايه صح، احنا ما عندناش الوقت. خاوتي هيثم تلاقيت معاه شحال من خطره، oui كل يوم نتلاقى معاه، غادي نخرج دوك برا نهبط لتحت نتلاقى معاه، parce que يسكن في تيبازا وين يسكن انا. احنا عندنا الوقت غير في التيك توك خاوتي. هكا. نافع عنده الوقت، نافع ينحي العظم. نافع هيثم. سخوري. اللي جات عظمه في فمي يعني نقيسها، لا فاتت لداخل لا فاتت لداخل. عنده الحق، شغل عنده منطق، هكا عنده منطق. خوتي اليوم غادي ن risquer بروحي، راكم تشوفوا هاد الكوبا تاع امريكان، اليوم غادي نديرها ونشوف réaction تاع صحابي خوتي وبويا، وهادي اللي راني خايف منها. Directement شريت فيها بيتزا، دوك من بعد تعرفوا عليها. وصلت عند موالين هاد الكوبا وريتها لهم، وين ما بداو يقلبوا في شعري ويشوفوا est-ce que تجيني ولا لا. صراحة ديروا عندك حال الاشياء الله كرهها باش est-ce que تجيني في شعري انا ما باليش. وصلت لهم المهم الشباب بداو الخدمة تاعهم في même pas 15 minutes لقيتهم c'est bon باغي يكملوا. اي بويا غادي يحاوزني من الدار، doucement doucement. وما رجلاوني، خممت باش نهرب منهم. لا لا راني زعل. هذيك البيتزا اللي شريتها كانت cadeau ليهم. Non دوك نعطيك دراهم، انا نبغيكم وكاع. مور ما تعبوا رجلاوني، ما انا نعطيهم حق، فرحه كيما هذه الدنيا وما فيها، كي تشوفوهم في الطريق اتهلوا فيها ودروك. صارت حفيفة يا خويا شابة هذه، عباكم مليحة وين ديرها؟ ديرها في يامات الصيف هكا رياض، ايه دير عليا. بس دقيقة غادي نوريك حاجة ما دير رايك فيها. شو داير لي تريس يو غادي يقصبك اليوم. ودروك نوريها للوالده. راك عبوة. بابا كون نوريها لها شي يقول والله غيطردك. قولي والله. اقسم بالله غيطردك. ما ياسين غادي نوري لك حاجة وما ديري رايك فيها. غادي ديري بابا روحك ولا؟ لا لا كياه مالكي. روحي روحي نعطيك 5000 فيديو 100000 j'aime ديكم réaction تاع بويا. وجاب له 200,000، الله يبارك يا هذه انا ماشي حاوسني من الدار يعدمني direct، ما كاينش هذه تاع تخرج من الدار. وجات حريشه معيشة هاوليك، جيبوا لنا جيبوا لنا. هو هيا جيبوا اروح يا الحومه. هيا اروح. خليش يهرب عبدو، ارواح ارواح، اي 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 ارواح ارواح. اروح. ارواح شوف شوية عبدو، قل لي برك نسقسيك، ماكش ناوي تبدل تريكو هذا من 1999 وانت لابسه، وكان تروح تبيعو كاش متحف ماشي خير؟ ما نقدرش نشد ال sérieux في هذو les vidéos، زعما يعطي لك عبره في المقاصير ما فيش skip يدير. عرفتي؟ الفيديو. مالك؟ راك تشوف هذه الغزالة. لو كان تسلك من هذا النمر روح ريح شهرين في دارنا. قولي والله. والله. وجدي كابتك وجدي. فهمتوا؟ انا فهمت. Hello people, I wish that you are doing great. خويا خطيني شوية، خليني نصور فيديو خويا. دوك نهبط لتحت نتلاقى معاك ونقول لك خطيني. اهلا، شلونك؟ شنو؟ انت شلونك؟ لا قبلها شنو قلت؟ انت مشهورة صار تيك إيه، لا قبلها شنو قلت؟ توك. انت شلونك خالد؟ خاله انا مو ولد. يا خو عباد بداو يتحولوا، يعني بديت ن remarquer، فاهم؟ الرجال نقصت النسبة تاع الرجال، فاهم؟ Mama, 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 mama. My name is Baby. Baby, baby, baby. My name is Mama. Mama, Mama. My name is. يا اخو حنشويطة الضربة من 100 من 2020 كنت نتفرج يا خوتي انا حنشويطة 100 من HTRP نيمو TV، انسان هائل يا اوه هكا سكيبي. راك تشوف ها. اي تخيل كاين في الجزائر هكا ولا كاين هادي في الجزائر. لو كان جيت ساكن في هاد الباطيمه شريكي في dernier étage، تهبط تشري لوليدك الحليب، تعاود تطلع تلقى وليدك راح يجيب لوليدو الحليب. مالت ياك هذه مش غمالت هذه. Mais un un qué? Un qué? Dame un tac tac tout tac tac tout tac tac tout tac tac. Dame un. كي رزقك العالي بصباط ما كان لا تبدل المشية، بقينا حنا ما تبدلنا على الحباب، غارش طاي طاي jamais بدلنا شخصية، واللي قعدوا رجال مازلنا معاهم صحاب. يا انا نحي ال casque. يا تيك توك عباك بالله يهبلني، قسم بالله. الحمد لله يا ربي اللي ما عنديش ادمان تاع تيك توك. يا والله انا نشوف مخلوقات كيما هذو. وتقولي شي في المساجد، انا راني نقول. لو كان تروح دير ريجيم ماشي خير. الفا مع الكابون بيلي كابا مشي l'octogone. Call me Maddalena. Qualité black blonde chorégraphie. 60,000 like. تيو تاع الماء كي يجي العين كيبدا يتحرك يا. هاك شوف، باعوا له claquette، باعوها له ب 150 وخلات تاعنا ب 100,000. وزيد كيف مش كيف كيف؟ هذه claquette، هذه claquette، ها احكم معايا تشوف، هذه claquette، ها هذه claquette، شوف خلات تاعنا ب 100,000 وراح شراها. والسيد زعما اش قطعت له بيا؟ ما فهمت. له ب 150، ها احكم لي تشوف، احكم لي، باعوها له ب 150 وراه. زعما قطعها باش يشري من عنده. يا ها مش claquette، خلاص احكم هذه خبيها في جيبك، هذه claquette شراها باعوها له ب 150، ها مش claquette خلاص. هذه قديمة يا البوبو، هذه قديمة. شفت هذا الفيديو تفكرت واحد، صبرتو نتفرجوا الفيديو تاعو. أكثر بنادم يضحكني في العالم، هذا إنسان هايل. ماما انا بطة، غمض عينيك يا ولدي، حل فمك راني نهضر معاك، حل فمك يا قرد يا حلوب يا بطايا يا سيلو يا دجاجة. صح اصبر اصبر اصبر، كلا شامبوا. حل فمك راني نهضر معاك، حل فمك يا قرد. هو المحتوى هذا هو المحتوى تاع الصح. Okay خوتي هنا كنا وصلنا la fin تاع الفيديو، ما تنسوش ديروا like and subscribe، وجميع الحسابات راح تلقاهم لتحت في الوصف، سواء انستغرام سواء تويتر سواء كيك خوتي راح ندير فيها live باذن الله قريبا، تما روحوا لتحت الكيك تاعي وجميع المواقع التواصل تاعي. ثاني بغيت نقول لكم اللي عنده كاش فكره راك حاب تشوف رياضي يديرها في القناه، ما تنساش تبعثوا تحت في الانستغرام خوتي، في الانستغرام بعثوا لي باذن الله répondre عليكم كاع وصحيتو.